في هاد لا فيديو غادي نشوفوا في اللونغاج سي لا ديكلاراسيون و لا ميثود لا فونكسيون ديال لانسيرسيون سوبريسيون. غادي ندوز عليهم بزاف صراحه. ونخلي لكم الوقت ابخي تقراوهم على خاطركم وتدخلوهم معكم ليكزام. كاين ان كود ديجا تبوبليي في لو جروب، الا كان كافي وهذاك ما كانش كافي كونتاكتيوني في اليوم نيت، يعني لا في ديال ليكزامان نكتب لكم ان كود بلو كلير ونعطيه لكم باش تدخلوه حتى معكم. بالنسبه لي ليست ثاني غادي خصكم تكونوا كتعرفوا لي ستركتور لي زونجسترمون في لونغاج سي. جو بونس قريتوهم في لي تكنيك دو بروغراماسيون. الا ما قريتوهمش غير رجعوا قراوهم، ضروري خصكم تعرفوهم دو فاسون عندكم في ليكزامان ديال تكنيك دو بروغراماسيون غالبا، وساهلين في الخدمه ديالهم ماشي شي حاجه صعيبه. اي لي بوينتور بيان سور، لي بوينتور في لونغاج سي هذوك راه ضروري ما منهم هروب هذوك. الوغ لا ديكلاراسيون تيبيك سهله، انت ديكلاري واحد لا ستركتور نسميوها نود وفيها deux informations, la clé, voilà, pardon, la clé ou next. Next هو le pointeur sur un nœud, le nœud qui va suivre زعما. C'est tout. بالنسبة للانسيرسيون أول حاجة كنديرو ديجا لا سيناتور ديال لا ميثود، كناخد ليليمون الأولاني ديال لا ليست، بوينتور ليليمون الأولاني سميه هذا هنايا، الاندكس اللي غادي نانسيري فيه والفالور اللي غادي نانسيري. ما غاديش نانسيري لا فالور ديريكتومون، خصني نكريي ان نو هو اللي سميتو كور هنايا. غادي نكريي بمالوك. مالوك لا سانتاكس ديالها غتشوفوها في تكنيك دو بروغراماسيون بيان سور. والكلي ديال لو نو ديالي غادي نعطيه فاليو. دونك كرييت واحد لو نو حد الان ما درتش به حتى شي حاجه. الا كان اندكس تيغال زيرو يعني لو نو ديالي غيولي هو لا تيت جديده ديال لا ليست، غيولي هو ليليمون الاولاني في لا ليست. شنو غادي ندير؟ ليليمون ديالي غيولي بوينتي نيكست ديالو هو لا تيت ديال لا ليست اللي عندي ديجا، ولا تيت ديال لا ليست غادي نافيكتي ليها لو نو ديالي. داكوغ في هذا لوردر هذا ليليمون ديالي غيولي بوينتي على لا تيت ديال لا ليست، ولا تيت ديال لا ليست تاخذ ليليمون ديالي. دونك هكذا باش غنغوتورني ليليمون ديالي، وليليمون ديالي ديجا البوينتور ديالو هو نيكست ديالو هو لا تيت القديمه ديال لا ليست. دونك ما خصها حتى شي انفورماسيون. سينون قلنا جو دوا شيرشي ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي موان 1. هاد لا بوكل هادي هاد فور هي اللي كتقلب ليا ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي موان 1، وهاد لي دو انستركسيون هما اللي كيبدلوا دوك لي بوينتور. ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي موان 1، ليليمون اللي عندي ديجا انا اللي كرييت لو نو ديالي غيولي بوينتي ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي اللي هو بريف نيكست، وليليمون اللي في لا بوزيسيون اي موان 1 النيكست ديالو غيولي هو ليليمون ديالي. داكوغ درناهم في هاد لوردر هادو هكذا كيف ما درنا في لو شيما اللي كان قبل. وفي الاخر كنغوتورني هاد، حيت لو شيب دو روتور ديال اد هو نود اتوال. دونك جو فولاس زعما لي غادي بشويه عليكم ما فهمتوش شي حاجه كتبوا اون كومونتير وانا ناخذ لو طون ديالي باش نشرح لكم من بعد. سينون محتاجين زعما تدخلوا بزاف لي ديتاي حيت غتدخلوا معكم هاد الشيء. ولو بروف الا كتبتوا ليه مزيان لي كومونتير ولو كود كان شويه مقاد كيعطيكم لا نوت، ماشي ضروري يكون زعما داك الشيء 100% اكزاكت. بالنسبه لا سوبريسيون عاوتاني قلنا لنا دو كا. الكا ديال ليليمون اللي بغيت نسوبريمي هو لا تيت ديال لا ليست، ولو كا الاخر. داكوغ دونك غادي ناخذ لا تيت ديال لا ليست ولا ليليمون اللي لانديس ديال ليليمون اللي بغيت نسوبريمي. الا كان لانديس هو زيرو شنو كندير؟ كنستوكي لا تيت ديال لا ليست في اون فاريابل ياك طومبورير، و لا تيت ديال لا ليست دابا شنو هي؟ غتولي هي ليليمون كيسوي يعني ليليمون الثاني. ومن بعد كندير فري لهاد كور هادي، كندير فري لهاد اللي كانت عندي قديمه. قلنا الا حصلنا على شي اسباس ميموار بمالوك نحيدوه من لا ميموار بفري. داكوغ سينون كناخذ ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي موان 1. هاد لا بوكل راكم شفتوها كتعاود هنايا هي هادي. ديما هاد لا بوكل كنستعملها باش نحصل على ليليمون اللي في لانديس اي موان 1 ولا اندكس موان 1. وكندير كور ايغال بريف نيكست، يعني كنستوكي عاوتاني هاد لانستركسيون ايكيفالونت لهادي. كنستوكي ليليمون اللي بغيت نسوبريمي، و كنسوطي يعني ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي موان 1 كيولي بوينتي على ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي بلس 1 كيف ما شفنا في الشيما. ومن بعد كنسوبريمي هذاك اللي ستوكيت، داك ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي اللي ستوكيت. لا ميم شوز هنايا، او ليليمون اللي في لا بوزيسيون اي ستوكيتو صوتيتو هنايا يعني نقصتو، بدلت لي بوينتور ودرت فري
ستوكيتو هنايا نقزتو بهاد الانستركسيون ودرت فري وكنريتورنيه. دونك هادو هما لي كود، جيسبر تكونوا ديجا خديتو غير واحد الانتويسيون، ماشي ضروري تكونوا فهمتوا لو كود 100% على كيفاش كنديروا لي زوبيراسيون ديالنا في لي ليست تشين.